السلام عليكم، أهلا بالجميع. معكم إن شاء الله في فيديو جديد سنقوم بذكر مجموعة من الطرق التي يتم الربح بها من مجال العملات الرقمية. الكل تقريبا أو الأغلب يعني يظن بأن الربح من مجال العملات الرقمية هو فقط ببيع وشراء العملات، يعني تقوم بعملية سكالبل. هذه الطريقة التي يتم الربح منها أو التي يتم الترويج لها بشكل كبير بوضع صفقات ووضع توصيات ووضع تنبيه لعملية دخول وخروج في عملات جديدة وكثيرة. هذا هو أخطر نوع من أنواع الربح من مجال العملات الرقمية. نحن سنقوم بشكل سريع بإظهار أو تعريف الطرق التي يتم الربح بها من العملات الرقمية بطبيعة الحال من تجربتنا الشخصية. وأيضا سنتكلم عن نقطة التعدين. مجموعة من الإخوة طرحوا علينا في مجموعة من التعاليق أن نعرف بطريقة التعدين وكيف يقومون بالتعدين. أنا سأطرح عليكم تجربتي الشخصية. كنا قد تكلمنا أو طرحنا عليكم في القناة قبل سنة تقريبا في جونفي، في نهار 11 جونفي 2021. تكلمنا على تعديل العملات وكنا نريد عمل تجربة. المهم سنتشاركها معكم، إيجابياتها سلبياتها، هل بها أرباح أم لا يوجد أرباح، ما هي أنواع التعدين، ما هو أفضل نوع من هذه الأنواع أو الشيء الذي سيكون لديه كفاءة عالية. كل هذه النقاط إن شاء الله سيتم مشاركتها معكم. أيضا شكر لأحد الإخوان قال لي بأنه يتم أو هنالك من يأخذون الفيديو الخاص بك ويقومون بعمله في قنوات أخرى. أنا بالعكس، لا يوجد. نحن في القناة نقدم تحاليل، نقدم أشياء بأموال، نتمنى أن تكون لها فائدة لكم، يعني نحاول إعطاءكم أرباح. لن يضرني أنا أن يأخذ لي شخص ما فيديو. يعني هذا الأخ أخذ 90%. يعني عندما يعني تكلمت، يعني البعض يعني لا يحسن الكلام، يعني يظن بأنه غير في محتوى الفيديو ولن يظهر، لكنه مسجل عندي أنا ولن أسجل عليه أي سترايك أو مخالفة أو شيء ما. يعني من يريد الاستفادة، إن وجدتم شيء في القناة خذوه واستفيدوا منه، ولا نسألكم إلا الدعاء. سنمر الآن إلى موضوعنا، وهو الربح من العملات الرقمية. أول شيء يجب أن نعرفه بأن التداول هو أخطر أنواع الربح من العملات الرقمية. يوجد أأمنها في هذه الفترات، أو الطريقة التي يتعامل بها الشركات والصناديق الاستثمارية الكبرى، وهي عملية الشراء في مناطق والبيع بعد مرور مدة. مثلا يجمعون في هذه بداية هذا السنة ويبيعون مثلا في الربع الأول أو الربع الثاني أو الربع الثالث أو الرابع. لماذا تكون المدة طويلة؟ لا يقومون بعملية سكالب نصف ساعة، ساعة، ربع ساعة، هكذا. لماذا؟ لأن أرباحها تكون أكثر بكثير من عمليات سكالب. لو كان بها خير لكانوا يعني يقومون بها. تداولات يعني بين قوسين فقط المنصات، يعني هذه الحركات التي نراها هي حركة منصات، هم من يمتلكون كل السيولة. هذه نقطة. النقطة الثانية وهي يعني تعدين العملات الرقمية. لدينا إما أننا نتداول أو أننا نخزن أو أننا نعدن. هنا سنتكلم عن تجربتنا. نحن بالنسبة لنا قبل سنة كنا نريد عمل مزرعة. كانت في تلك الفترة تروج بشكل كبير التعدين السحابي. لحد الآن لا زال موجود، لكن في تلك الفترات كان موجود بشكل لا يمكنكم أن تتصوروه. كانت في تلك السنوات على ما أذكر كنت مستثمر في موقع كريبتو مايننج فارم. كان أحد المواقع، يعني الإخوة التي معنا من قبل 2017 ستذكر هذه المواقع. يعني ماتت في 2017 على ما أذكر، يعني ذهبت ولم نصبت على الأشخاص في 2017. كل هذه المواقع تقريبا في 2017 أو بعد 2017 بعد عملية النزول. كان هنالك موقع جينيس ماينين، كان هنالك بيتكونكت كانت لديه خسارة هائلة في 2017 في تلك الموقع، لأن كانت لديهم عملة بيتكونكت كانت اسمها هكذا وشكلها كالبيتكوين. كانت ثمنها تقريبا وصل إلى الأول تايم هاي الخاص به تقريبا $320. صعد من النصف دولار أو الربع دولار صعود صاروخي، ونصبوا على الأشخاص وذهبوا. في تلك الفترات نحن فكرنا أن نقوم بعمل، عوض أنك تشترك في موقع وتعطيه مثلا مبلغ ويعطيك كل يوم من رأس مالك 1% مثلا، ستحتاج أنت 3 أشهر أو 4 أشهر لكي تعيد فقط رأس مالك، وبعدها تبدأ بجني الأرباح. نحن فكرنا، قلنا سنجتمع مجموعة من الإخوة، واجتمعنا تقريبا وصل العدد إلى أكثر من 6 أشخاص مستثمرين كبار. كنا نريد عمل. أنا لدي مزرعة كنت أريد تكوينها مع الإخوان، يعني عملها مع المجموعة،
ونتقاسم أرباحها، يعني تلك الأرباح نتقاسمها، أنا آخذ أجر المعدة المكان وهذه المسائل وأدفع المستلزمات ونوزع الأرباح. لكن نحن بالنسبة لنا في المغرب كان حينها لا زال الحظر قائم وكان بها مخاطرة يعني وريسك أن يضيع تلك الأموال، فاغتنيت عن الإخوان واعتذرت منهم وأكملت في المسيرة لوحدي. هنا سنتكلم عن أنواع التعدين. تكلمنا عن السحابي وهو نصب، عملية نصب. التعدين السحابي فقط عملية نصب. سيبقى لدينا جزءان، وهي التعدين باستخدام أجهزة التعدين، جهاز تشتريه به بعض المميزات، أنه يولد لك يعني عملات بشكل أقوى، لكن به ضجيج، به استهلاك للطاقة بشكل كبير، يلزمه مواد للتبريد، يلزمه صيانة من وقت إلى آخر. نحن في مجموعة من الدول لا يوجد صيانة لمثل هذه الأجهزة. ويوجد الجانب الذي أنا أعمل به وهو بكروت الشاشة. كروت الشاشة هي كأنك تجمع حاسوب عادي، كأنك تجمع الحاسوب بشكل عادي. الفرق أنه يكون به كارت جرافيك كثيرة. تكون بطاقة الشاشة على ما أظن اسمها كارت جرافيك، تشتريها، تأخذ مثلا 6 كارت جرافيك أو 7 كارت جرافيك، تقوم بتركيبها في الحاسوب، تقوم بتوصيلها بحوض من أحواض التعدين وتبدأ بالتعدين. هذه أفضل طريقة. ما هي مميزاتها؟ أول شيء أنه لا يوجد بها ضجيج. ثاني شيء لا تستهلك طاقة كثيرة. لا يعني لا تكون بها حرارة مرتفعة يلزمها، يعني لا يلزمها مواد للتبريد بشكل كبير، خصوصا في هذه الفترات، فترات البرد. يعني أوقف جميع الفرفارة. شنو هي الفرفارة باللغة العربية؟ يعني جميع الوسائل التي يتم التبريد بها. الشيء الأخير والرائع والمثالي أنه تأتي بعض الفترات تزداد صعوبة مثلا الإيثريوم وتحتاج كارت جرافيك أعلى قوة. أنت إن اشتريت الجهاز التعدين يعني لن تستطيع استبداله أو بيعه. لكن عندما تشتري كارت جرافيك، ليس فقط المعدنين هم من يحتاجون الكارت جرافيك، أجهزة التعدين يحتاجها فقط المعدنون. لكن الكارت جرافيك يمكنك بيعها لشخص يلعب في الجيمين، ألعاب، يحتاج حاسوب بكارت جرافيك، سيحتاج كارت جرافيك قديمة أو جينيراسيون قديم. يوجد حواسيب الأشخاص تعمل في البرمجة مثلا، أو أشياء يعني تحتاج يعني الحاسوب بشكل كبير، يعني يمكنها أن تشتغل به. يعني تستطيع بيعها. ما أريد قوله هو أنك تستطيع الذهاب وبيع تلك الكارت جرافيك وشراء وإضافة عليها مبلغ من المال وشراء أخرى جديدة، عوض أن تشتري الجهاز بأكمله وتبيع الآخر أو ترمي الآخر. فأنت تغير فقط الكارت جرافيك ويعني وتعدن بشكل طبيعي. هذه أنا بالنسبة لي تجربتي مع التعدين. هل بها أرباح أم لا؟ بها أرباح ما شاء الله، خصوصا أننا تقريبا عندما بدأنا المشروع كانت بداية الارتفاعات. يعني كنا قد عدلنا مجموعة من العملات بأثمنة بخسة. بعد ارتفاعها وجدنا كأننا كنا نعدن لشهور كثيرة مقبلة. هذه فائدتنا، أنك عندما تعدن تأخذ عملة وتنتظر بها عندك. أنا بالنسبة لي الاستراتيجية التي أعمل بها، أقوم بالتخزين، أبيع. لا يعني يوجد لدي كمية أبيعها، لكن هي فقط ما أحتاج بدفع الكهرباء مثلا، أو صيانة أو شيء، أو لأعمل أبجريد أو شيء ما، أقوم ببيع بعض العملات. لكن إن في الطبيعي فأنا لا أقوم بالعمل بالعملات التي أعدنها، أقوم بتخزينها. هذه الطريقة التي أعمل بها. ستجدون بأنكم في أسوأ الحالات التي يكون بها السوق ستجدون بأن لديكم أرباح ما شاء الله. كان هذا كل شيء في الفيديو اليوم. أتمنى أن نكون شكرا ونشركم. أي استفسارات رسالة لكم في صندوق التعليق. كنتمنى التوفيق للجميع كالعادة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.